عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا دائما في احسن الاحوال يا ربي. ونتمنى يكون الحلقة ديال المسلسل جيني نال الاعجاب ديالكم. وهو مسلسل بكل صراحة مسلسل شيق بزاف، يعني يلاه دازو جوج حلقات ديالو كانوا بكل صراحة في المستوى، شاركين فيه بزاف الممثلين، يعني شباب وممثلين كذلك قدام، من بينهم سعيدة بعدي وكذلك الممثل الكوميدي ياسر، وبزاف ديال الممثلين المهم يعني اللي غنيين عن التعريف. هذا المسلسل يعني كدور يعني الحدث ديالو يعني حول بزاف د الامور يعني اجتماعية، يعني كيطرق لبزاف د الامور الاجتماعية، من بينها كاين واحد يعني واحد الحاجة اللي ربما كتوقع بزاف في المجتمع ككل، هو انه الام اللي تخلات على الابن ديالها وكبر ومن بعد بقى تيقلب على الام ديالو وغيبقى دائما كيقلب. يعني الحلقات اللي جايين ان شاء الله غنكتشفوا فوقاش يقدر يلقى الام ديالو، وكذلك يعني امور اجتماعية فيما يخص الزواج وفيما يخص بزاف ديال الحويجات كيوقعوا يعني في الاسرة المغربية. حنا مازال ان شاء الله غنحطوا لكم حلقات اخرين، نتمنوا انه ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنوا انكم تتابعونا ان شاء الله، ونتمنى كذلك انكم تدعمونا يعني باللايك والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. وكذلك الاخوان كنقول لكم رمضان كريم، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة، ويدخل عليكم ان شاء الله يعني بخير وعلى خير، وتكونوا دائما في احسن الاحوال، ويتقبل منكم الله الصيام والقيام. وشكرا جزيلا على المتابعة، وتحياتي لكم، والى اللقاء في فيديو قادم. شكرا بزاف بزاف.